C'est bon. السردين هو هنا، كروفات هو هنا، بصح انا دوك كيش نبداها؟ Problème. انا هكذا، انا في رمضان يغلبني، انا نتلف لي. يا ربي يكون معايا. هذا ما كان. دوكا انا d'origine ما عرفتش نطيب. دوكا كيفاش ما نقدرش ندوخ، راح نقتلهم، انا ندير لهم مشاكل دركا انا. يا امين يا امين، واش درت فيا انا دركا؟ ها جنونهم كاع مقبوضين. كيفاش يخرج دركا انا؟ سيو خلاص. تفاءلوا خير تجدوه. هاي زعما شغل كيما في السطار. شبيك لبيك، ماكلتك بين ايديك، واش نقول نعطيك؟ توحشتك يا امين، تعبانك. صح رمضانك. صح يا ربي. واش راك؟ ماكش معاهم مربوط ولا كيف؟ يا صاحبي ال batterie toujours طالعه، انت رمضان ولا الفطار مربوطة. اه. علاه؟ مع الجنون يخير ربطوهم. انا خاطيني انا، ياك على بالك غير ماكله في الكتاب تضربني H24 نخرج، ماشي كيما هذوك خاطيني، هذوك تاع عندهم فيهم. الحمد لله اسمك رمضانك معايا. راني معاك. آي. انت يا رجلي. لي عندك les ingrédients هادوما. ها. باينة الحكاية، شربه تاع الحوت ولا تاع القمرون وطاجين. قمرون؟ شنو قمرون هذا؟ قمرون، خسارة عليك، هاك ما تعرفش اش معناها القمرون؟ كروفات. ايه، شوربة تاع كروفات. ايه، وطاجين الحوت، سردينه شابه يو تاع زموري هديه. تاع زموري. ايه راهي تبرق خو. خليها. آه. كلوا يا على بابا. ربي. كلوا على ربي. اه ليه؟ اه يا خويا. كاين آه. l'énergie، انا نعطش برك، هذا ما كان. ما تهدرش بزاف، ما تعطش، هذا ما كانش sérieux يا صاحبي، واش بك هذايا؟ C'est bon. Alors الحاجة الاولانية اللي نديروها، اروح من هنايا. ايه ماما ايه الفخار ياه اللي تعرف لها. إيه bien sûr ها. انا قلت خليتك في saison، انا نجي نلقاك. Alors نشعلوا النار، شوفني مليح، راك تشوف كي يكون عندك هكذا تاع الفخار. ها. Toujours تشعلو وتخليه un moment باش يسخن، parce que يبدا يطلع سخانه بالعقل برك. الله. نبداو الحاجة الاولانية صاحبي، شوية زيت و زبدة شوية كالعادة. هذه ماشي كيما كي كنا نخدموا في الاولانيين les ustensiles تاع الحديد لا تاع l'inox ولا تمتم يشدوا la chaleur، هادوما دائما لازم لهم الوقت باش يشدوا la chaleur يعاودوا يديفيزيوها. Alors بيد ما تسخن نمدوا la recette. باش نخدموا شوربة تاع القمرون ولا تاع la crevette لازم لنا 300 غرام تاع الكروفات، لازمنا 3 حبات طوماطيش يكونوا مرحيين، لازمنا زروديه تكون en petits dés هكذا، القرعة تكون en petits dés، عندنا واحد الحبة نتاع البصل، عندنا 3 سنينات نتاع الثوم، عندنا شوية تاع ماشي البابريكا، هذا حرور. حرور تاع الحوت، حاجة واحدة اخرى، حرور تاع الحوت. وعندك شوية نتاع شوية légèrement شوية راس الحانوت نتاع سطيف. تعرف راس الحانوت تاع سطيف؟ سطيف العلمه البرج باش يخدموه. تاع بلادي بدوكان. دوك نفهمك، تاع سطيف يديروا له بزاف زريعه البسباس، وزريعه البسباس تمشي بزاف مع الحوت، ولا البسباس lui-même يمشي بزاف مع الحوت. Comme حنا عندنا déjà الخضرة رايك واجدة، نزيدوا لها غير زريعه البسباس. خلوها تسخن، لازم نخلوها تسخن ياك. عندك الحاجة الاولانية mon grand، يلا. ليه؟ تعجبني. قص روحي غير كيما برك. ثاني إيه ال métier راهو يدخل normal. ليه؟ ال métier راهو يدخل. الله. Les ingrédients في الاخر نحطوا شوية نتاع الفيتيشيني ولا ال vermicelle اللي نعرفوا حنا ال vermicelle، مع الاخر كاع نحطوه كمشه واحد نص كاس فنجان تاع العتاي، نديروه ونخليه باش يمد une certaine liaison. La recette نتاعنا الشربه لازم يكون فيها نعناع ويكون فيها الحشيش، في زوج يكونوا c'est-à-dire la saveur كاع ما تروحش تاع الشربه، toujours تقعد عندنا. Alors الحاجة الاولانية توم. توم. نزيدو شوية بصل، في زوج نحطوهم. كاين اللي يقول لك البصل وتوم ما يتقلاوش في زوج، راك تسمع؟ وعلاش؟ Toujours حاجة تسبق اختها. حنا هنا نحطوهم علاش؟ دوك نفهمك وعلاش. Parce que التوم كي يتحرق يبا يمد une odeur يقتل كاع البصل، ما يخليهش يديفلوبي les saveurs تاعو. بصح كي نكونوا في ustensile كيما هذا ولا مرميطه كيما هادية، ما نحطوهم في زوج على ضربه ما نخافوش، parce que la diffusion تاع la chaleur هي تمدها، هاد المرميطه هي تديفوزيها في كاع la surface كيف كيف. Alors هنايا نحكموا الزروديه تاعنا. تبع، voilà، نزيدو القرعه، راك تبع حبيبي. راني نتبع وراني مدوخ، عباك سبحان الله في رمضان ولي نشم مليح انا. زاد الدوخه، c'est bon. Voilà، ونبداو نسيزيو، يحكموا شوية نتاع السخانه. هنايا نحكموا القمرون تاعنا. القمرون تاعنا لازم ما نسيزيوهش بزاف، légèrement، باش نخليوه يخرج الماء باش يمد البنه في الشربه، ياك متفاهمين؟ ونخليوه entier. entier. صح، voilà، ونخلو حبيبات la deuxième recette نسحقوهم نخدموهم بها. نحكموا الحشيش تاعنا شويه، c'est vrai. الله، هكذا شويه. ما تنساش هذه كاع، ما تنساهاش يا صاحبي. الله الله. ونخليو النص la fin. هنا نحكموا الطوماطيش طوماطيش. تاعنا، نحطوها carrément كيما راهي، ناسيزونيو شوية ملح. نديرو قلنا تاع الحوت هذيك. Voilà، راس الحانوت ولا الحرور، نزيدو قلنا زريعه بسباس. البسباس ولا راس الحانوت تاع الصح. قمة قمه. الله الله. يلا غير قمه. تشم. صح، plaisir كي طيب في رمضان، اي ولا لا؟ لا صح. عندها بنه، عندها. عندها ال charme. عندها. والله غير عندها ال charme تاعها يا حبيبي. تقعد تستنى كيفاش من بعد Oui. كي تبدا تحبط الماكله. ونغلقوا عليها، نخليوها تنفوزي، تخرج كاع les saveurs تاعها، ومن بعد نمرقوا ونخليوها طيب بعقلها. OK حبيبي. OK. نروحوا دوكا la deuxième recette تاعنا اللي هي طاجين الحوت. طاجين الحوت. Alors عندك نقولوا واحد الرطل هكذاك نتاع الحوت، بهاد la manière ناشيوه، ماشي بزاف. اسمع، هاد la recette هادية elle est un peu spéciale، كل واحد كيفاش يخدمها. كاين اللي يخدموها واسمها هذه؟ هادية c'est دولمان نتاع الحوت. نخدموها ب la courgette، راك تسمع؟ OK. شوف مليح، تبع. هنايا نحكموا شوية معدنوس. هنايا carrément ونحطوا شو الحوت شو تاعنا. اللي تمارينا بالمعدنوس. لهنايا زيت الزيتون. خلاص. شوف. راني نشوف. هنايا تبعني مليح واش راح ندير. كاين هنا اللوز، هاد اللوز هدايا راح نعقدوه به فهاد الطاجين هدايا. كاين اللي يعقد باللوز، كاين اللي يعقد قلب اللوز. قاعد بيا. كاين اللي يعقد بالروز، كل واحد كيفاش يعقد. حنايا هنايا نديرو اللوز. اللوز. ونقدروا نعقدوا aussi بحبه بيض، كيما نحبوا نعقدوا. Voilà، حنا نديرو اللوز كيما راهو. صح، الروز اللي شغل ما كيشرب وما درنا والو. Non، علاش؟ هو. Normal. وهنايا نديرو شوية كمون، تبع. كمون يا تحجر، مش تاني واحد يعقد باللوز. راك تعلمت حاجة جديدة. Fort هذه. انت كنت حاصل كاع كيفاش تبداها، دوك وليت تخمم وليت تحصل و jamais شفتو الكبارة. Ça va. خلصاتك مليح على بها، وليت تبع الزمان، مع الاول كان هارب عليك. يما. ما لازمش نتبع زمان انا. لا، تبع تبع وقتك، عندك الحق، ما تبع. بيت حومتي هدايا حفاف قال لي ارواح نستيكيك. Oui. وستيكاني، يعطيه الصحة، وعزوج تاع الصباح. ورجلك مليحه. رجلاني très très bien. واش راك دير يرحم باباك؟ programme تاعك في رمضان هذا واش راك دير؟ احكي لي، احكي لي. امنيتي. في الليل واش امنيتك؟ علاش هنا الاهداءات ولا راديو ولا قول. واش ندير؟ اه، في الليل باينة من الجول للجول، لو كان ناكل. ماكش خدام لهنا. ناكل، نشرب الماء بزاف، ناكل. في الحومه شوية دومين نسرة، ناكل، نرقد. هذا ما نعاود نوض، ناكل مليح، نرقد. يا خويا تبع، راك تبع حبيبي، ها. نتبع. ودوكا الخدمة كاع باليدين. Oui، كذب عليك. وهنايا تحكم la courgette. وتبدا تفارسيها ب le poisson تاعك، وال poisson هذا حنا on a choisi السردينه، ياك؟ بصح تقدر كاين des Merlan. Recettes. تقدر ماشي merlan. Merlan شوية صعيب، رحت للحوت الصعيب كاع. تقدر تخدم ب un poisson اللي يكون خشين، par exemple l'espadon. Par exemple انا نقولوا. ال saumon لا لا. ال saumon il est trop gras، ما يشدلكش. هنا نديرو la matière grasse تاعنا، نزيدو le beurre، نخليوه يذوب. راك تبع. Voilà. شي بالك انا كي حبه اللي نحوها نديروها هنايا. رمضان عباك من داك يجيوني واحد الاصوات هكذا غريبة في راسي، ما على باليش وعلاش، mais bon normalement هي الدعوة مليحه. هاي مليحه. هيا لاباس. اروح تشوف كمل دير تشوف. Voilà، هنا نديرو عفسه صاحبي، تبع. هنايا دائما البصل نديرو له الملح باش نخرجوا له les rimules. واش يسموه؟ الماء. لا لا، بصح واش يسموها هاد العفسه؟ واش يسموها؟ وليت ما تشدش l'osmose. Osmose. وهادي. يخرج الماء من البصل. هاي ليك مليحه، خو على بالو. اوه اميره، واش ما هي راقده ولا؟ ماذا؟ فهمني. عندك شوية سلعه، كش ما هي جايبه ولا كش ما عندها les invités ولا تما؟ احكي لي رمضان هذه شو هي عباك. حتفطر؟ انسان الله يبارك تحب دير الخير. ما شاء الله. شغل رمضان تاعها ما يجوش هكذا، دائما كاين ناس الله يبارك. ما شاء الله. الحمد لله، مليحة لينا حنا يومون نعرفوا ناس شو. تبعني هنايا. كمون، راك تبع. يعني نتبع الكمون. واحد المغرفه تاع قهوة والزعفران شوية بركه، ياك؟ شوف تبع، même pas نص مغرفه تاع قهوه، غير pour donner un peu de couleur. وهنايا تحكم la tomate concentrée، شوف لي مليح، تبع مليح. Concentrée ياه. Une cuillère تحطها directement كيما راهي، وهنايا تبدا تخلي كلش يتسيزا مع بعضها. كملت لهيها؟ كملت. صح اخويا. هنايا نحكموا la courgette تاعنا telle quelle، نحطوها كيما راهيك هكذا. عطيني شوية la crevette اللي بقات. بسم الله. Voilà، نزيدو نحطوها هكذا. كي شوف كيفاش ها. تحير. الماكلة يا حبه صوتي. وهنا نزيدو نحكمو حبيبات سردين كيما راهم، شوف كيفاش نديروهم، نلصقوهم هكذا. حبيبات برك pour donner le goût. عطيني الماء، عطيني. L'eau، بسم الله بسم الله. Voilà، وهنا نمرقو juste ce qu'il faut خو، ياك؟ إيه، درت هكذا برك بداو يطلعوا. Juste ce qu'il faut، ما نمرقوش بزاف حبيبي، parce que déjà الحوت يطلق. يطلق. والقرعه تطلق تانيك، ياك؟ البنه كاع تعاود تطلع. شغل. والله غير تتحير. شوف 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 كيفاش تقدر تصبر. واش نصبر؟ تعاود تجي عم بالك انا اللي شاهد بك انا، والله غير كي شفتك كي تحب الصح الصح. والله غير ال moral طلع لي كي عيط لي. انا قلت سمحت فيا في رمضان. Jamais. Parce que راك تعرف الدار يحاوزوني في رمضان، ما يخلونيش كاع ندور في ال secteur. ثاني. Discute برك. وش هي القرنية؟ حكاية. دار. Voilà. دار في رمضان ماشي مليح تقول قرميه، لازم Voilà. تقول دار. Voilà. وش راهم الدار؟ راهم ملاح. وش راهم ولاد الدار؟ لا باس. ما- اسمع، قولها المولات الدار تاع اميره. كاش ما تحق ديول ولا قطايف ولا عم يديروا الدار. ديروا. زيد نعطيك الاخرانيه. مطلوع. زيد نعطيك الاخرانيه. زيد. رانا قريب نزيدو تولي دير تاني les vidéos كيما تاع اميره. شغل تاع طيب. دير تاع طياب برك هذا. معليش، مليحة. معليش، normal. مليحة ولا لا لا؟ معليش. مليحه. يا انت. وانت normal تخليهم الدار يديروا. دي قال لك الراجل اللي ما تحكمش فيها مرتو ماشي راجل. استعرض به. وش بك هدايا؟ انا تشوف هنا. هيا روح نزيدو هنا شوية الحرور تاع الحوت، ياك؟ هاي خلاص. ياك حبيبي، نزيدو شوية معدنوس. قول لي. Un peu de حشيشه ديك ليا المولوديه. ليك ليا مولوديه. Voilà. هذه عباك مليحة الكوليسترول، مليحة كيفاش؟ تبعني هنا غير برك هكذا ماشي بالعاني. واسمه النعناع، الله يبهدلك النعناع وش. اني مدوخ انا في راسي. كيما نعناع راك بصح هكذا. لساني قرب، ما على باليش وعلاش. نحطوها ونخليوها طيب واحد 17 minutes. هاي الحية فراتة. ولا لا. voilà، شوية حشيش، شوية معدنوس، ثاني شوية زيت زيتون. بسم الله. légèrement. voilà chef، هذه خلاص باش 3 دقائق ولا خليها تزيد تنفيزي شوية وطفي لها. نطفي لها ونخرجها ونديها direct. خلاص. هذا هو الطاجين. خلاص صح. حطوه لهم direct. بي كيفاش ولا؟ voilà، شو ال vermicelle كيفاش طاب صاحبي؟ فوق، شوف. فوق. voilà، زيدوا لها هنايا الحشيش. ايوا، واش نزيد لها منها؟ سامحني. يعطيك الصحة. الله رغتني. رجلي رجلي رجلي، ما تغيدكش عمرك كاع. هايديك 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 la touche. وريقات تاع النعناع كيما راهم هكذا ياك ما ماشي. تبقاش يطلقوا مليح البن. ياك خويا، voilà هكذا ونعاودو نغلقوا ريحة لها. رمضان، ريحة رمضان. مسخر، انا نلعبوا ولا واش عم بالك؟ انا نتورني ولا؟ نلعب، ما نديرو والو. voilà. ناكلوا ان شاء الله يا ربي، بسم الله. حبيبي، 5 دقائق وطفي لهم. خلاص. وعلى بالك يبقاو يبقبقوا. شوف ليا انا لازم نروح حبيبي، الشربات راك على بالك. صحة فطورك grand chef، ما خافش عليك. ميرسي هكذا. beaucoup. خلاص، ما غدوه ان شاء الله تكسرش عيط راسك. لي، ما تجيبنيش بكري تعيش، راك تعرف. هاك ترقى. نرقد شويه، راك تعرف في الليل. مع كريم بونجور، أروع شعور لأحلى فطور. طبعا طبعا، شنو هذا؟ حليب. وش الحليب؟ حليب. لا لا بابا، احنا نشربوا حليب رامي، وعلى بالك على خيرنا حليب رامي حيوية، النمو، فيتامينات، رامي غني بأحسن الفيتامينات ومصنوع في أجود مصنع في الجزائر بتقنيات ألمانية حسب المعايير العالمية. الحليب رامي. لمستقبل ولادنا في بلادنا، لا لل sachet plastique عند المحلات أونو ابتداء من 1 فبراير 2018. أونو يحسن معيشتكم. يعطيك الصحة كي جيت. يعطيك ميرسي. الصحة، merci pour l'invitation. خاوية مزية. شوفي، d'habitude عباك بلي رمضان ونحبو نكونو en famille et tout، d'habitude les premiers jours كاع ما نبوجيش، mais كنت جيت عزيز عليا و ميرسي. donc يعطيك يعطيك الصحة. الصحة، merci pour l'invitation. voilà، donc على بالك شحال نهضروا من بعد et tout. بسم الله، بسم الله. اه ميرسي. ضرب الشوربة تاعي ومن بعد تولي ديما تجي. هذا الشيف رايان. Oui. الله الله، شوف مع الجوع راك تعذب الله فينا. يطيب très très bien، ماكلتو بزاف بنينه. واش درت لنا ثاني؟ با با با، شوف طاجين طاجين. الواعر. courgette هذا؟ ها؟ courgette بالحوت. هدايا بالسردين باللوز، ما تفهمش انت، ما على بالي impossible. دوك تفهم. أسمع، نعم. دوك تفهم beaucoup de choses monsieur. هذا ماني ميت بالعطش، اعطيني ماذا بك. او اذن. مازال مازال. ما هو يأذن برا. انا بك كي ما نسمعش نولي نخاف بطا. بسم الله. السلام عليكم وصحة فطوركم. كيما راكم تشوفوا، اليوم ما هي ni tutoriel ni astuce ni حتى فيديو باش نوريكم فيها عفسه جديده. اليوم قررنا انه ندير لكم كل يوم. guest، كل يوم invité يهضرنا شوية على ال parcours تاعو ويحكي لنا surtout كيفاش يجوز رمضان. واليوم معنا artiste اللي هو طارق القليعي. واش راك، ça va؟ ça va، لاباس، نتوما؟ لاباس الحمد لله، مرحبا بك. L'invitation، يعطيك الصحة على الفطور déjà، c'est صحتك، ان شاء الله يكون عجبك. نشكروا الشيف. ميرسي. و voilà، مع رمضان les premiers jours عارفه شوية واعرين مع السخانه. غلبك شوية ولا انت غلبتو ولا؟ شوفي، شوية ما غلبني ما غلبتو حنا، parce que ما نوضش بكري، الحمد لله ما نوضش بكري. كي ما تنوضش بكري، كيفاش هذه ما تنوضش بكري؟ تنوض 12 ولا هذيك اللي تجيبها انت من الجول جول؟ Non، ماشي الجول جول، 12، الوحده، هذاك هو maximum. ما d'après بنادم يخرج يقضي، يخرج يدور. تما تعاون في رمضان؟ نقضي، ما نعاونش، ما ندخلش كوزينه بزاف، genre خاطيني شوية طياب، mais ما نقدرش نزوخ parce que نشوف فيا الدار. اه، تما يكريتيكيوك. Alors انا جبتك spécialement باش نهضر لك على رمضان، باش نسقسيك des questions على رمضان. Donc انت من مدينة قليعه؟ من قليعه، نعم. Est-ce que عندكم حاجة هكا يعني تقليدية ولا ماكله لازم تكون disponible دائما في الطابله تاع رمضان؟ شوفي، قليعه c'est une ville اللي محافظه، مازالت الان محافظة ب les traditions تاعها، genre عندها un mode de vie spécial، مازال شغل من بكري، و ça fait plaisir déjà. و sinon في رمضان كي عارفه كيما bon حنا في الدار، نهضر على دارنا، ال premier jour soit مثوم soit الكباب. Généralement حنا les Algériens كاع هكا. والشوربه، bon اللي ما ديرها السمانه الاولى ما كي تخلص. حنا في الدار انا خويا واختي بابا نحبوا الحريره، donc نكملوها كاع حريره. و sinon دائما كاين البوراك، انا ما نحبش البوراك تاع اللحم. بوراك كاع. نحب البوراك تاع ال fromage، sinon les plats كلش. D'accord. دوكا قول لي الناس وين يقدروا يكونتاكتيوك، العراس و Pour les mariages, bon, كاين le numéro تاعي، des fois يصيبوه sur YouTube، يكتبوا طارق القليعي ولا طارق القليعي بالعربية. Sinon sur Instagram ولا فيسبوك عندي la page وعندي le compte تاعي. Toujours طارق القليعي، طارق القليعي en français. D'accord. Bon، حنايا باش نلحقوا la fin تاع هاد l'interview الصغيرة اللي بيناتنا، حبيتك تقول كلمة la femme، تقدر تكون ماماك، اللي تقدر تكون اختك، اللي تقدر تكون جداك، اللي تقدر تكون يعني ان شاء الله في المستقبل الزوجة ديالك. كلمة للمراة اللي يعني تقعد نهار كاع وهي في الكوزينة وتعيا، ومور الكوزينة ثاني عندها شغل، واش تقدر تقول؟ Merci pour l'occasion، parce que على بالك نعيا ونشكروا في المراة، في الام ولا الاخت ولا الخالة ولا المراة يعني الجزائرية بصفة عامه، ما نقدروش نوفوها واش تستاهل. Donc نقول لهم voilà، merci beaucoup، parce que على بالك حنا رجال نوضوا نروحوا ندوروا نقضوا، ما نجوا نفطروا، ما نخرجوا، مساكن هما يطيبوا ويشقاو ويعياو مع السخانه، ما ديك après المواعن، ما après يوجدوا لك القهوة للسهره. Donc c'est نقول لهم voilà، يعطيكم الصحة وربي يخليكم لينا ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. وهنا نكونوا لحقنا لنهاية الحصة هذه، ونقول لك يعطيك الصحة اللي جيت. يعطيك الصحه، merci pour l'invitation et pour الفطور ثاني. بلا مزية، شرفتنا. وطاقم شبيك لبيك وطاقم فلورمار مدو هديه الام تاعك. Ah, merci. Voilà. Déjà, à l'occasion de la fête de la mère, نهديها ليما parce que c'est le dernier dimanche du mois de mai. Donc, يعطيكم الصحة فلورمار، merci. ميرسي، يعطيك الصحة. وما تنساوش تتابعونا في يوتيوب وفيسبوك، toujours شبيك لبيك، ماكلتك بين يديك. ونشوفكم حصة جديدة إن شاء الله، وصحة سحوركم، بقاو على خير. قدم لكم هذا البرنامج برعاية رامي. رامي، حكي مليح. مع كريم بونجور، أروع شعور لأحلى فطور. آخر شطيرة من زبدة الرعي. لست الوحيد الذي يفكر بها.